كل الذنوب يغفرها الله عز وجل. فإذا قال قائل ما الجمع بين قول الله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، فهنا نفى أن يغفر الشرك، والآية التي نتكلم عليها يقول يغفر الذنوب جميعا. فالجواب أن قوله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء في غير التائبين، وأما قوله إن الله يغفر الذنوب جميعا فهذه في التائبين. فمن تاب من الذنب فالله يغفر ذنبه مهما عظم، ومن لم يتب ومات على إصرار على الذنب فإن كان شركا فإن الله لا يغفره، وإن كان دون ذلك فإن الله سبحانه وتعالى إن شاء غفره وإن شاء لم يغفره.